السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنقدم لكم لوسيون الايدي والجسم من مجموعة ألوه فيرا من شركة DXN. هذا المنتوج رائع جدا، مناسب لجميع انواع البشرة، كيخلي الجسم ديالك رطب، كذلك كي رطبها مزيان، مفيد لجفاف البشرة والتشقق ديالها، وكيحافظ على البشرة وعلى الشروق ديالها وعلى النضارة ديالها. انا كنصحكم به. اما بالنسبة لهذا، انا يلاه مؤخرا شريته واستعملته الوالدة ديالي، قالت لي انه هو واعر. الوالدة ديالي كان عندها des taches في اليدين ديالها، ولكن ملي بدات كتستعملو بحال لا تقول ديك les taches بداو كيخفافوا، ما بقاوش باينين، وكذلك فيه واحد الريحة زوينة ومفيد جدا صراحة، وكيجعل البشرة ديالك متماسكة ومقاومة للمؤثرات الخارجية، وكذلك كيساعد على ازالة المكياج، فانا كنصحكم به. هاد المنتوجين صراحة واعرين بزاف، خصوصا هاد مجموعة اوليفيرا واعرة بزاف، وكاينين في هاد شركة DXN، وراه كاينه في جميع مناطق المغرب، وتقدروا تستافدوا من منتوجات شركة DXN عامة عن طريق هاد العضوية ديالي. تقدروا تستعينوا بها باش انكم تسجلوا وتستافدوا من باقي منتوجات شركة DXN. واللي بغى اي حاجة ها رقم الواتساب ديالي.